نازل game solo squad وطلع واحد صغيروني هايط علي. تعالوا شباب اسمعوا شنو قال. عباس يحيى ال bot، عرفتك من لبستك. ها عمو، اذا عرفتني من لبستي شنو رايد؟ شنو تقول له عمو؟ صح اني صغير بس لاعب قوي، اذا بيك خير خليك نازل game وشوف الصغير شو يسوي. ها حلو، يعني جاي تهايط؟ عمو انا الاكبر منك ما قدروني، جاي هسه انت تريد تقتلني؟ العب بعيد عمو، العب بعيد. يا bot يا منوب. فوقها تقول لي bot ومنوب. تمام، نتواجه بال game ويصير خير. وهنا نزلت بال mode على مود اتواجه وياه. اقعد الاول، اسطورتي. اسمع واحد اجي، عاش. شباب، فضلا وليس امرا اشتراك بالقناة وتفعيل الجرس. قدامه واحد.